وحق علي بن ابي طالب الا نسويهم طحين والله. تحياتي. وحق علي بن ابي طالب الا نسويهم طحين والله. تحياتي. اين تفرون؟ وابو عزر اشكال. الا طحين. اي نفذ ما قال. الا طحين. اي جابكم يا سرسرية الوطن يتنخبية، انا معروف بكلامي وين اللي يقدر علي وانا. الا طحين الا طحين. بحماك هادي العامري، بحماك شيخ الخزعاني. وحق علي بن ابي طالب الا نسويهم طحين والله. أين تفرون؟ سحقوهم سحقوهم ما نرحم بعد بيهم، سحقوهم سحقوهم ما نرحم بعد بيهم، ساحي اليوم ما يوقف الا الضيم اراويهم، ساحي اليوم ما يوقف الا الضيم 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 اراويهم. ولك بويا ولك يا ابا، ولك بويا ولك يا ابا. هلي وياك العامري، هلي وياك الخزعلي، هلي وياك العامري، الخزعلي افوت بيها عزل مخليها، وابو عزرة حلف يصفيها، يفوت بيها وعزل مخليها، وابو عزرة حلف يصفيها، اللي طحين حلفنا نسويها، اللي طحين حلفنا نسويها. سحقوهم سحقوهم ما نرحم بعد بيهم، سحقوهم سحقوهم ما نرحم بعد بيهم، ساحي اليوم ما يوقف الا الضيم اراويهم، ساحي اليوم ما يوقف الا الضيم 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 اراويهم. اي ولك بويا ولك يا روعة التسجيل ولك بإدارة عقيل الوردي. ولك يا أبا. بعشي فيكم حكي السعودية، بعشي فيكم حكي السعودية، حشد صلوا عليكم الوهابية، حشد صلوا عليكم الوهابية، داعش نسحق الراسه لحيت نسوها مكناسه، داعش نسحق الراسه لحيت نسوها مكناسه، وذا ما يصحى باحساسه، وذا ما يصحى باحساسه، شسوي له بعض مرض، شسوي له بعض مرض. تكريت والفلوجة أبرجت الروجة، سيد عمرنا نقاتل أهل الأفكار العوجة، أهل الأفكار العوجة. ويا تكريت والفلوجة تحضروا جد الراجة، تكريت والفلوجة تحضروا جد الراجة، سيد عمرنا نقاتل أهل الأفكار العوجة، سيد عمرنا نقاتل أهل الأفكار العوجة. اسحلوهم اسحلوهم ما نرحم بعد بيهم، اسحلوهم اسحلوهم ما نرحم بعد بيهم، يا داعش احنا جايكم الا طحين اسويكم، يا داعش احنا جايكم الا طحين طحين اسويكم. اي ولك بويا ولك يا ابا، ولك بويا ولك يا ابا. يا داعش وين تروحون مني ما تفرون، يا داعش وين تروحون مني ما تفرون، غضب الله عليكم غضب الله عليكم، عليكم صرت مجنون عليكم صرت مجنون. يا داعش وين تروحون مني ما تفرون، غضب الله عليكم عليكم صرت مجنون، غضب الله عليكم عليكم صرت مجنون. احنا اهل الحق نعيد بالطيق، احنا اهل الحق نعيد بالطيق. أداء سيد إيهاب البدري، الكلمات للشاعر سيد مزهر البلداوي، الإخراج والهندسة الصوتية عقيل الوردي.